ايامكم سعيده، كل عام وانتم بخير. ان شاء الله عليكم بالصحه والعافيه. كل عام وانتم الف خير. يا الله، اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم. اليوم حبيت اشوفكم هذا الطيور الوجبه الثانيه للبيع بالنسبه للحمام المقنع والزيبرا والحمام والملكي. ان شاء الله باكر في الغزل نروح. ما اعرف شو فتح ما فتح، فاللي يحب يجي يشتري طيور خليه يجيني او يخابرني على الموبايل او يراسلني، كله بالتعليقات المكان، او يحب يجي هنا يخابرني يجي عليه للمعرض. هاي بالنسبه للوجبه الاخيره بعد ما عندي، لان طيور طلعت معدها بقيت معدها شيء قليل. هاي الطيور كلها جاهزه، حتى طفرات بيها. هاي بالنسبه للحمام. اخوان، هاي الطيور كلها مالتي ومحلقه وباسمي فحرامات. الزوج على 25 ملكي تخفيضات. هو المستورد زي ب 25 ب 30. انا دا ابيع انتاج عراقي بالمحميه مالتي على 25. وعندك المقنع قفله على 50، والزيبرا ايضا، ومنتجات. اكو بيها مخاليف واكو بيها كبار. اللي يحب هذا يتصل بي او يراسلني على اليوتيوب على التعليقات. بالنسبه هذا الفناجس وسط وجامبو. الجامبو على 25 والوسط على 15. واكو عندي عادي موجود، عندي عادي على 6000 دينار سعر جمله. عندك عادي ب 6000 والوسط ب 15 والجامبو 25. عندي موجود سوبر جامبو، عندي ماكسات بعد اللي ما طلع عليها هسه. عندك هاي وجبه، وعندك هاي وجبه المخاليف. هسه صار كبار، صابغات تبين الطيره من الفحل. اخوان، هذا الله شاهد كله تفسيري. بس يوفر له مكان بارد ينتج شتاء وصيف. بالصيف وفر له مكان بارد، وبالشتاء وفر له مكان دافئ ينتج شتاء وصيف ما يقطع. هاي يا اخوان بالنسبه للمونيا، هاي اكو نوعيتين، اكو ليلها اسود مونيا شمعين المنقار قلت لكم عليها والله خوش طول تنتج، هذا كله انتاجي. واكو عندك مونيا ثانيه يصير ديلها ابيض، هذيك ب 10000 دينار الزوج مالته. والمونيا ديل اسود 25. وعندك راح انزل هاي الطيور النابليون بانواع. هاي عندي طواير هسه هنا موجوده طوايرها، والفحله بعد ما لازمها ان شاء الله بنلزمها باشوفوا ان شاء الله.
عندك الاصفر والاحمر، 3 انواع عندي او 4 انواع نابليون. هون هاي صار عندي 2 3 هاي رابيه هنا على الجو مالنا بالحر وبالبرد، تتحمل حر وبرد. انت مو جايب من السوق مستورد، خاصة هذا الطير يجيب من السوق عشان يموت. هذا مال المحمية مالتي، أمانة الله يعني ما جابه من السوق. وبالنسبة لطيور الحب ما أطلع هناك هسه، موجودة عندها فرخات هاي بالخانة بالخانات، اللي يجيني ما أقصر وياه. عندك هسه هذا الهاجر مام عيون حمر، شوف الضخامة مالته. هذا هسه أنا مريحة مريحة. هذا عندك شوف، هذا عنده بيض، هذا عندك الرينبو صاب الجناح. هاي لا هاي انواع اخوان، هاي موجودة بالمعرض. هاي تجيني اعطيك اياه منتج، تجيني تقول لي اريد فراخ، عنده فراخ اعطيك، عنده فراخ، عنده بيض عنده بيض، موجود كل شيء موجود. وهسه راح اشوفكم. هاي يا اخوان، هاي ما شاء الله، هاي فرخات. هاي فرخات، هاي فرخات، شو تريد موجود. هاي فرخات، تريد بيض، تريد فرخات فرخات. هاي بالنسبة للشكل برصاصي هم موجود عندنا. وعندنا رينبو مخاليف، رينبو مخاليف جملة. اللي يحب يتواصل ويانا ما قصروا وياه. يلا اخوان، ما بطول عليكم الفيديو، لا تنسوا بالاشتراك واللايك. موعدنا وين؟ سوق الغزل ان شاء الله. يلا مع السلامة.